بسم الله والحمد لله واللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا ريت ما ننساش نذكر الله في التعليقات وكمان نصلي على النبي عليه الصلاة والسلام. يلا بينا نبدأ قصتنا. كان أحمد جاي تعبان جدا من الشغل وسارة كانت قاعدة قدام التلفزيون. أول لما جه ما قامتش ولا أصلا كأن في حد جه. أحمد ابتدى الكلام وقال: إيه يا سارة، هو أنت ما شفتنيش إن أنا جيت ولا إيه؟ يلا بسرعة عايزك تحضري لي الغدا علشان أريح ساعة وأنزل أشتغل على العربية شوية. لا بصراحة أنا ما عملتش أكل النهاردة وقاعدة تعبانة كده وماليش مزاج. ممكن تدخل تعمل لك سندوتش جبنة ولا أي حاجة. سندوتش جبنة إيه يا بنتي؟ أنا لسه راجع من وظيفتي وهنزل كمان شوية أشتغل. اللقمة دي مش هتسندني. مش كذا مرة قلتلك تخلي بالك من الموضوع ده؟ أنا سايبلك فلوس، المفروض تجيبي أكل. يو بقى يا أحمد، في إيه؟ عادي يعني، ما ينفعش إن أنا أتعب؟ طبيعي إن أنا أتعب شوية وأريح شوية. ايه يعني، مش هيحصل حاجة يعني لو كلت اي حاجة النهاردة؟ طب سيبك مني انا والعيال. النهاردة اكلوا ايه؟ برضه سندوتش جبنة؟ يعني فطار جبنة وغدا جبنة؟ دول صغيرين وعايزين برضه ان هما يتأسسوا. لا يا سيدي ما تقلقش، كان في شوية خضار كده متبقي من اكل امبارح هم اتغدوا بيه. بس بصراحة ما تبقاش حاجة. احمد بصلها باستغراب وان هي عندها لا مبالاة غير طبيعية، وفعلا عمل نفسه سندوتش جبنة ودخل يريح شوية. فجأة تليفون سارة رن وكانت إيمان صاحبتها. سارة ردت عليها وقالت: ازيك يا إيمان، عاملة ايه يا حبيبتي؟ كله تمام. بقالك كتير يعني مش بتتصلي بيا، في ايه غبتي عني كده ليه؟ اتصلت بيكي كم مرة، لما لقيتك ما ردتيش قلت لما تفضي هتكلميني. لا يا حبيبتي معلش اعذريني، انا اصلا ما كنتش في مصر الفترة اللي فاتت. سافرنا انا وجوزي كده اسبوع نغير جو. بقولك ايه، عايزاكي بقى تيجي انتي والاولاد واحمد تتغدوا معايا بكرة. ايه رأيك؟ جايبالكوا هدايا حلوة قوي، وانا بحب بصراحة اشوفك والبنات العب معاهم كده. طبعا يا حبيبتي نيجي، خلاص ان شاء الله. بكرة على الغدا كده هنكون عندك. على طول كده تعبانة معايا ومع البنات، ربنا يخليكي ليا وما يحرمنيش منك ابدا. سارة قفلت معاها وكانت مبسوطة جدا. صح أحمد وهو نازل يشتغل على العربية، فسارة ابتدت الكلام وقالت: بقولك ايه يا أحمد، اعمل حسابك إيمان صاحبتي اتصلت بيا وعزمانة بكرة. اوعى تعتذر، فاهم ولا مش فاهم؟ أنا قلتلك اهو من دلوقتي. لا يا سارة مش فاهم. أنا مش هروح عزومة إيمان دي، عشان كل لما بنروح عندها بترجع متغيرة جدا، وتفضلي مش طايقة العيشة اللي احنا عايشينها. واحنا الحمد لله أحسن من غيرنا كتير، وحياتنا ماشية. احسن من ناس كتير ايه؟ انت شايف العيشة اللي انا عايشاها؟ ولا الهدايا اللي جوزها بيجيبها لها؟ ولا السفريات؟ مش بتسافر كده جوه مصر وخلاص، لا دي بتلف العالم كله. ايه يعني بحلم؟ ايه المشكلة لما احلم ان انا بزيها؟ لا حول ولا قوة الا بالله. يا بنتي مفيش حد حياته كاملة. انت عندك نعمة ما تتقدرش بمال. شوفي هي بتدور قد ايه ان هي تحمل ومش قادرة، وانت ربنا رزقك بالبنات زي الفل، وبيت مقفول عليكي ومستورة الحمد لله. يا سيدي الحمد لله. بقولك ايه، ما تنكدش علينا بقى. احنا ولا بنخرج ولا بنروح ولا بنيجي. المشكلة لما تودينا، وبعدين البنات هيفرحوا قوي. خلاص يا سارة مفيش مشكلة، ان شاء الله هوديكوا علشان ما تتضايقيش وتنكدي علينا، عشان انا عارف لما بيتنفذ لكيش حاجة في دماغك بتقلبيها نكد. فعلا تاني يوم احمد جه من شغله وسارة كانت جاهزة هي والبنات، واخدهم وراحوا الفيلا عند ايمان. ايمان كانت مستقبلاهم احسن استقبال وكمان جوزها. وابتدت الكلام ايمان وقالت: نورتونا يا جماعة، بجد نورتوا الفيلا. ايه يا سارة وحشتيني جدا، والبنات بقوا زي القمر، طالعين شيك لمامتهم. ايه القمر ده؟ اتفضلوا. ده نورك يا حبيبتي، تسلمي، المكان هنا يفتح النفس بجد. ذوقك دايما عالي يا ايمان، والنجف ده جديد صح؟ ما شفتوش المرة اللي فاتت. اه يا حبيبتي جديد. تعالي بقى لما افرجك على الهدايا. اهلا يا احمد، عامل ايه؟ منورنا والله. سيبك بقى من الستات وكلامهم، المهم انت اخبارك ايه في الشغل؟ لسه برضو بتشتغل في العربية ولا ريحت شوية؟ بصراحة الشغل ده متعب قوي. الحمد لله يا خالد. يا استاذ خالد، احنا بنسعى والرزق على الله، اهي ماشية يوم كده ويوم كده والحمد لله. يا ماري جهزي السفرة فورا. يلا يا سارة، بجد الأكل النهاردة معمول مخصوص علشانكو. شيف إيطالي هو اللي جهز لكم كل حاجة، عشان كنت عايزة أدوقكوا حاجة مختلفة النهاردة. راحوا على السفرة وسارة قعدت مش بتاكل، عمالة تتفرج بس على تفاصيل الطبق وطريقة التقديم، وبتبص لأحمد بضيق كل لما يطلب مية أو يتعامل بطبيعته. إيمان ابتدت الكلام وقالت:
يا سارة، نسيت أقولك، خالد جاب لي الشنطة دي من باريس الأسبوع اللي فات. بصي حلوة ازاي. أول لما شفتها قلت لازم أجيبلك واحدة زيها، بس بلون مختلف. خدي يا حبيبتي، دي هديتك. الله، دي جميلة قوي بجد يا إيمان، تعبتي نفسك. تسلميلي يا رب، ذوقك يجنن. شفتي يا أحمد؟ شفت إيمان فاكراني ازاي؟ على طول كده بتفرحيني بهداياك يا إيمان. فعلا شكلها جميل جدا. شكرا يا إيمان، كلك ذوق، بس ملوش لزوم التعب ده لأن شكلها غالي جدا. يا راجل، مفيش تعب ولا حاجة، دي أقل حاجة. وبعدين يعني يا أحمد، الدنيا مش مستاهلة، الواحد لازم يمتع نفسه ويمتع اللي معاه. هي الفلوس هنعمل بيها إيه غير إن إحنا نعيش وننبسط بيها؟ أحمد سكت وبدأ ياكل وهو حاسس إن القعدة تقيلة على قلبه. سارة ملت عليه وهمست في ودنه بعصبية وقالت: شايف الناس اللي عايشة ومقدرة الستات اللي معاها، اللي المفروض تبقى طموح وتعيشنا حتى في العيشة ديت. أحمد رد بكل هدوء: سارة، مش وقته الكلام ده، احنا ضيوف، كلي وانبسطي. انا اصلا ما كنتش عايزه اجي، بس جيت علشان خاطرك انتي. بعد الغدا ايمان وساره قعدوا لوحدهم في الجنينه، وايمان بدات تتكلم مع ساره. وايمان بدات الكلام وقالت: بقولك يا ساره، انا مش قصدي اتدخل، بس بجد حرام جمالك ده يندفن في شقه صغيره وتعب وشغل بيت احمد. هو كويس وطيب، بس طموحه على قده. بس انتي محتاجه اللي يطير بيكي فوق السحاب. بصراحه انتي تستاهلي حاجه زي كده. اعمل ايه يا ايمان؟ اديكي شايفه راضيه بقليلي ومحسسني ان احنا في جنه، وانا حاسه ان انا مخنوقه. كل ما اطلب حاجه يقول لي مفيش وما معيش. اللي يرضى بالقليل بيفضل طول عمره قليل يا حبيبتي. فكري في مستقبلك ومستقبل البنات. الحياه فرص، وانت لسه صغيره. ده انت كنت اجمل واحده في الشله. اعمل ايه بقى يا ساره؟ هو ده نصيبي. هو بصراحه هو كويس، بس بصراحه انا كنت اتمنى اعيش عيشه تانية غير ديت خالص. إيمان قعدت معاها وأحمد قعد مع خالد، وما طولوش في القعدة لأن كان أحمد حاسس إن القعدة تقيلة عليه. روحوا على البيت وروحت هي كمان وهي مكشرة، وكان أحمد ما بيحبش كده لأن كل مروحة عند حد من أصحابها بترجع متغيرة عليه. تاني يوم وسارة قاعدة تليفونها رن وكانت إيمان، وسارة ردت عليها وقالت: أيوة يا إيمان يا حبيبتي، والله كنت لسه في بالي. الشنطة واليوم بتوع امبارح مش قادرين يفرقوا خيالي. بصراحة اليوم كان حلو قوي. ده انتي من امبارح وانتي مش سايبة بالي ابدا. واتكلمت مع خالد وقلت له يشوف فرصة شغل بره لأحمد، وهو بصراحة باتصالاته جاب له فرصة شغل كويسة جدا. بجد يا ايمان، ربنا يخليكي وما يحرمنيش منك ابدا. انا هتكلم مع احمد واقول له، وان شاء الله يسافر على كده ويبقى خير. سارة قفلت مع ايمان وكانت مبسوطة قوي. اول لما احمد جه ابتدت الكلام وقالت: احمد، ايمان كلمت خالد وخالد لقالك فرصة عمرك، سفرية شغل في السعودية في شركة شحن كبيرة تبع واحد صاحبه. الراتب بالدولار يا احمد، متخيل؟ يعني سنة واحدة هناك تخلينا ننقل في حتة تانية خالص. بجد انا انبسطت جدا لما كلمتني النهاردة وقالت لي ان هي بصراحة شافت حالنا وصعبنا عليها قوي. سفر ايه يا سارة اللي بتكلمي عنه؟ انت عارفة رأيي في الموضوع ده من زمان. انا لا يمكن اسيب بناتي واسافر. البنات في سن محتاجين فيه ابوهم قبل قرشه. ما ينفعش ان انا اسيب البنات واسيبك كده. سارة ابتدت ان صوتها يعلى وردت عليه وقالت: محتاجين ابوهم ولا محتاجين يعيشوا ولا محتاجين يتعلموا في مدارس زي الناس؟ محتاجين يلبسوا لبس نضيف. انت مش شايف احنا فين وهم فين؟ انا عايزة اعيش زي الناس. احنا مستورين الحمد لله يا سارة، وبناكل وبنشرب وبناتي في حضني. الفلوس بتروح وبتيجي، بس اللحظة اللي بتفوت من عمرهم وانا بعيد عنهم مش هترجع. اقفلي الموضوع ده عشان انت عارفة رأيي في الموضوع ده كويس. حرام عليك يا احمد، انت اناني، عايز تحبسني في الفقر ده معاك علشان خاطر مشاعرك. ايمان بتقولي ان الفرصة دي مش هتتكرر، وخالد ضمان لك العقد والورق وكل حاجة. ليه تقفل الباب في وشنا؟ ليه عايزنا نفضل شحاتين جنب اصحابنا؟ انت بجد ما عندكش طموح في اي حاجة. شحاتين؟ هو اللي بياكل من عرق جبينه وستر ربنا عليه مغطيه يبقى شحات؟ يا سارة اتقي فيا وفي عيشتنا. ايمان دي هتخرب بيتنا. كلامها ملكيش دعوة بيه، اسمعي كلامي انا. احنا الحمد لله حياتنا مستقرة، احنا في نعمة كبيرة من ربنا. لما حد يتقرب مننا ويبقى عايز يقدمنا، ليه تقول كده عليه؟ على فكرة ايمان دي عايزة مصلحتنا، ولو مش خايف عليا خاف على البنات. لو حد فيهم تعب ولا احتاج عملية ولا جامعة غالية
هتعمل ايه بسواقة العربية دي؟ هتنفعك؟ القناعة ساعتها وقتها يا أستاذ أحمد هتنفعك؟ يا أحمد علشان خاطري جرب سنة واحدة بس، مش هنخسر حاجة. سنة يا سارة؟ والبيت ده مين هيشيل شيلته في غيابي؟ هو انت ليه فاكرة الموضوع بالسهولة دي؟ الموضوع مش سهل أبدا، دي مسؤولية كبيرة هتبقى عليكي. يا سيدي أنا هشيل المسؤولية في عناية الاتنين، هبقى الأب والأم، بس سافر علشان خاطرنا، دي فرصة العمر اللي هتنقلنا من السكن ده لفيلا زي بتاعة إيمان. فكر يا أحمد، وافق عشان خاطر بنتك الصغيرة اللي نفسها في لعبة ومش عارفة تجيبها. أحمد يبص البنات وهم نايمين ويقعد يفكر في كلام سارة، بس طبعا خد وقت، قعد أسبوع يفكر وسارة ما كانتش مبطلة زن عليه. في الآخر قال لها تمام، أنا هسافر عشان خاطرك انتي والعيال. سارة كانت مبسوطة جدا واتصلت بإيمان وقالت خلاص يا إيمان هنجهز كل الأوراق ونبعتها لك، شكرا بجد ليكي، أنا أخدت وقت عقبال ما أحمد بس اقتنع في الآخر. بصراحة جوزك ده فقري، خلاص أخيرا يعني اقتنع. هو احنا مودينه فين؟ ده احنا مودينه شركة محترمة جدا وهيقبض بالدولار وحياته كلها هتتغير. انتي من ساعة ما قلتيلي وانا عمالة افكر بقى في الايام الجاية. خلاص اهو الحمد لله وافق وهنخلص كل حاجة وانتي بقى اسرعي في الاجراءات. فعلا في ظرف اسبوعين كان جوز ايمان خلص كل حاجة لاحمد، واحمد سافر. كان متضايق جدا انه سايب عياله، بس كان بيقول علشان خاطرهم وعشان برضه يخلص من زن سارة. وفعلا احمد سافر، كان بيقبض فلوس كويسة جدا وكان بيبعت كله لسارة، ما كانش بيسيب غير ربع المرتب لنفسه. وفي يوم كان بيكلم سارة في التليفون وبيقول بصي يا سارة، انا ببعتلك كل الراتب، ظبطي انت الدنيا اهم حاجة، واعملي حاجة للبنات، ما تصرفيش كله على الاكل والمكياجات والديكورات، شيلي قرش على جنب، ما تقلقش انت من اي حاجة. على فكرة انا كلمت ايمان وجوزها هيكلم صاحب الشركة، ما انت عارف بقى ان هو صاحبه وهيزودك كمان، انت بس تبعتلي كل حاجة وانا هظبط الدنيا. وفعلا احمد كان بيبعت كل جنيه لسارة وبتقوله ما تقلقش الدنيا تمام، انا بشيلك الفلوس. وفي يوم كانت قاعدة وبتحسب الحاجات اللي عايزة تجيبها جديدة في البيت، لانها غيرت كل العفش بتاع شقتها وكمان نقلت في شقة جديدة. وهي قاعدة تليفونها رن وكانت ايمان ابتدت الكلام وقالت يا مساء الفل على ست الهوانم. ايه يا سارة لسه برضو قاعدة؟ بوزك شبرين؟ ده انت بقيتي سارة هانم خلاص، الشقة اتفرشت واللبس اتغير وكل حاجة انت عايزاها بتحصل. هانم ايه بس يا ايمان؟ شفت احمد بعد كام الشهر ده؟ هو المبلغ ده ما بيزيدش من اخر مرة زاد فيها؟ انا مش عارفة هو بيعمل ايه هناك، معقولة ما بيقبضش بدلات؟ مفيش بونص؟ الفلوس دي يا دوبك بتكفي مصاريف النادي واللبس الجديد للبنات. يا بنتي ما هو ده اللي بقولهولك، الرجالة هناك بيحوشوا لنفسهم، تلاقيه شايل قرشين على جنب عشان لما يرجع يفتح بيهم مشروع لنفسه. هو ما فكرش فيكي ولا في دلعك، لازم تضغطي عليه، قوليله المصاريف زادت والمدارس غليت. واحدة واحدة وكل حاجة هتبقى تمام، واحدة واحدة وكل حاجة هتبقى تمام. وانا برضو هشوف موضوع الزيادة ده مع خالد وهظبطلك الدنيا، ما تفضليش بقى منكدة على نفسك كده. سارة قفلت مع إيمان وبعد كده أحمد اتصل بيها فيديو كول، بس سارة كانت بتكلمه بطريقة مش حلوة خالص، وابتدت الكلام وقالت أيوة يا أحمد خير. أحمد كان مستغرب من طريقة كلامها وابتدى الكلام وقال أهلا يا سارة، وحشتيني يا حبيبتي، والبنات وحشوني، قلت اتصل اطمن عليكوا قبل ما انزل وردية بالليل، أنا طبقت النهاردة 16 ساعة شغل عشان أبعتلك الزيادة اللي طلبتيها. سارة ردت عليه بكل برود وقالت الزيادة وصلت يا أحمد بس يا دوبك والله، انت عارف الأسعار هنا بقت نار، والبنات دخلوا مدرسة لغات ومصاريف الباص لوحدها محتاجة ميزانية، وبعدين ايه لبسك ده؟ انت مش بتجيب لبس نضيف ليه؟ اجيب لبس ليه يا سارة؟ انا هنا بشتغل وبنام وبوفر كل مليم علشانكو، انا لغيت اشتراك النت في سكني وبقيت بستخدم نت الشغل عشان اوفر المصاريف وابعتهم لك انتي، المهم انتوا حتى والله بوفر من اكلي وشربي عشان تكونوا مبسوطين. مبسوطين ازاي والوحدة قتلاني هنا وانت هناك بتبعتلي فتافيت؟ يعني مفيش فلوس ولا حتى انت. ايمان جوزها لسه جايب لها عربية جديدة وانا لسه بركب تاكسيات، فكرت في موضوع العربية اللي قلتلك عليه؟ احمد طبعا اتصدم من طريقة كلامها جدا ورد عليها بكل هدوء زي عادته وقال عربية ايه يا بنتي؟ انا لسه بعتلك فلوس العفش والقسط بتاع المدرسة، انا والله ما باكلش غير وجبة واحدة في اليوم عشان الاحق على طلباتك، ارحميني شوية يا سارة، الغربة مر قوي، يعني سهل عليا ان انا اسيبكوا وامشي؟ خلاص يا احمد فهمت كل كلمة انت بتقولها، الغربة مرة وانا عشت احسن من ناس كتيرة، هتقولي نفس القصة ونفس السي دي اللي بتحكولي كل مرة. اقفل يا احمد، لما يبقى معاك جديد ابقى اتكلم.
سارة قفلت السكة في وش أحمد وتتصل تاني على إيمان وتقول: شفتي؟ كل ما يكلمني يحسسني ان اللي بيعمله محدش بيعمله، فاكر ان شوية الفلوس دي هتخليني اقول له تعظيم سلام. انا استاهل احسن من كده بكتير يا ايمان. اهدي يا حبيبتي، وعلى ايه يا سارة اللي يربطك بواحد مش قادر يخليكي نمبر 1 وسط اصحابك؟ القانون دلوقتي بيدي الست كل حقوقها وتعرفي تعملي اجراءات كتير، بس انا عايزه اصبر شوية عليه علشان لو خدت اي اجراء مش هينفع ابدا دلوقتي، والفلوس اللي بيبعتها هتنقطع، بس الواحد نفسيته وحشة قوي. بقولك ايه رايك لما تيجي معايا النادي بكره وتخرجي كده وتفكي عن نفسك من اللي انت فيه ده، وهتتعرفي على ناس شيك جدا وتجددي علاقاتك كده؟ خلاص ماشي يا حبيبتي، اتفقنا. انا هاجي بكره وهودي العيال عند ماما ولا عند حماتي، لان فعلا الواحد عايز يغير جو. فعلا تاني يوم من بدري ساره نزلت مع ايمان، وكانت لابسه لبس رياضي شيك جدا، وكانت ساره جميله قوي. قعدوا على ترابيزه في النادي ودخل عليهم واحد كان اسمه ياسين. ابتدى الكلام وقال: مساء الخير يا ايمان، مش معقوله النادي نور النهارده، بقالك فتره مش بتباني، يعني ايه نسيتينا ولا ايه؟ ده احنا برضو عشره. اهلا يا ياسين بيه، معلش مشاغل. احب اعرفك، دي ساره صاحبه عمري واختي اللي ماليش غيرها. اعرفك يا ساره، ده ياسين بيه محترم جدا بصراحه، من اكتر الناس هنا اللي في النادي بحب اتعامل معاهم. ياسين يبص لساره باعجاب وابتدى الكلام وقال: اهلا يا ساره هانم، بجد ايمان عندها حق، الجمال ده ملوش مكان غير هنا وسطنا. انتي مشتركة جديدة في النادي؟ اصلا انا بصراحة اول مرة اشوفك هنا. اهلا بيك يا فندم. لا انا بقالي فترة بسيطة، لسه بنتعود على المكان. اتشرفت بمعرفتك جدا، واي حد من اصحاب ايمان يبقى اكيد من اصحابي. ياسين طبعا من غير استئذان سحب الكرسي وقعد معاهم وابتدى الكلام وقال: المكان مكانك يا فندم، واي حاجة تحتاجيها في النادي او بره النادي انا موجود، بس يعني عايزين نتعرف على بعض اكتر. حضرتك متجوزة؟ جوزك مسافر؟ مطلقة؟ ده بعد اذن طبعا مدام ايمان. ايمان ضحكت وقالت: براحتك خالص، على فكرة سارة مش من النوع المقفل ولا بتضيق في الكلام ولا الحاجات دي، صح ولا ايه يا سارة؟ بس هو على فكرة جوزها فعلا مسافر. ايوه سافر وسابني لوحدي مع البنات ومسؤولية الحياة الصعبة زي ما انت عارف، وكانت نفسيتي مش احسن حاجة، عشان كده ايمان قالت لي تعالي ننزل النادي. بس طلع عندها حق، عرفت فعلا ان انا اغير جو واغير من نفسيتي. بصراحة اللي زيك خسارة تشيل الهم، الست الرقيقة دي مكانها القصور، مش تقعد تعد الملمين اللي مبعوتين لها من بره. الحياة قصيرة يا سارة، والفلوس اللي جوزك بيبعتها دي يا دوبك مصروف جيب لواحدة في جمالك. والله يا ياسين بيه شكلك فاهم قوي، بس اعمل ايه؟ النصيب، كل واحد بياخد نصيبه. النصيب احنا اللي بنصنعه. انا عندي بيزنس كبير ومحتاج حد بجمالك ورقتك يكون واجهة لشركتي، وطبعا المقابل هيكون خيالي، بس المشكلة انك مرتبطة وده ممكن يعطلنا في السفر والتحركات. بعد مرور 3 شهور كان احمد طالب سلفة من الشغل كبيرة علشان يبعتها لسارة علشان تجيب العربية اللي نفسها فيها، وفعلا سارة جابت العربية وكانت مبسوطة جدا، بس طبعا شايفة برضو ان ده قليل جدا عليها. وفي يوم كانت سارة قاعدة مع إيمان، وسارة ابتدت الكلام وقالت: انت شفتي يا إيمان؟ شفتي ياسين ده بيكلمني ازاي؟ ده قال لي ان ممكن يخليني اعيش في كومباوند من اللي بنسمع عنهم واركب احدث موديل، مش العربية المهكعة اللي احمد قال ايه جابها لي. يا هبلة ياسين، ده فرصة ما جاتلكيش في الاحلام حتى، ده بيصرف الملايين زي التراب، بس طول ما اسمك مدام احمد اللي هو مش هياخد خطوة جد معاكي. ياسين بيحب الست الحرة اللي ملك نفسها. يعني اطلب الطلاق؟ احمد مش هيطلقني يا ايمان، ده بيحبني جدا، ولو طلقني الفلوس اللي بيبعتها لي كل شهر دي هتقف، وانا لسه محتاجة القرشين دول عشان أأمن نفسي قبل ما اسيبه. ومين قالك تطلبي الطلاق؟ اخلعيه، اخلعيه من وراه، يفضل هو يبعتلك الفلوس على اساس انك مراته، وانتي قدام القانون حرة، تقدري تقابلي ياسين تخرجي معاه، ولما ياسين يثبت رجله معاكي ويقدم لك العيشة اللي بتحلمي بيها، ساعتها ارمي لأحمد ورقة الخلع في وشه أول لما ينزل. والله فكرة حلوة، صح عندك حق، هو ده الحل الوحيد، مش هضيع عمري مع واحد آخره سواق عربية والفرصة بتنادي عليا. فعلا سارة سمعت كلام إيمان وابتدت إن هي تمشي في الإجراءات، وطبعا كانت كاتبة أسبابها إن هو مسافر وهاجرها ومش بينزل خالص، حتى المصاريف مش بيبعتها لها، وكانت بقى عايشة حياتها على الآخر، وكانت مهملة في بناتها جدا وفي شقتها، وكل همها إن هي تنفذ حكم الخلع، وكمان مشدودة لياسين جدا. وفي يوم كانت واقفة قدام المراية وبتلبس وبتتشيك، دخلت عليها مامتها وابتدت الكلام وقالت:
ايه يا ساره يا بنتي، في ايه اللي جرالك؟ البنات شكلهم يقطع القلب، والبيت يضرب يقلب، وانت ولا انت هنا رايحه فين في وقت زي ده وسايباهم كده ليه؟ ساره بتتكلم بلا مبالاه وبتقول يا ماما، كل لما تيجي هتعملي لي محاكمه. البنات كلوا وشربوا خلاص، وانا عندي مشوار مهم مع ايمان وناس مهمين في الشغل، لازم اهتم بمظهري، مش عايزه افضل مدفونه بقى في المطبخ. انا شغل ايه اللي يخليكي تهملي ضناكي؟ واحمد الغلبان اللي طفح الكوته في الغربه عشان يبعتلك القرشين دول يرضيه حال بناته كده؟ انت اتغيرت ازاي كده يا ساره وبقيتي بتجري ورا المظاهر الكدابه؟ بجد يا بنتي انا خايفه عليكي من اللي هيحصل لك من عقاب ربنا. كل شويه احمد احمد احمد. خلاص يا ماما، سيره احمد دي بقت بتخنقني. هو بيبعت فلوس علشان نعيش، وانا بعيش حياتي، مفيش داعي بقى للمحاضرات دي. مش فاهمه انت بتعملي معايا كده ليه؟ انا فاهمه كويس انا بعمل ايه. وكانت ام ساره مش عاجبها حال بنتها خالص، وكمان حماتها. كان الكل ملاحظ تغييرها. ونروح عند مامة احمد، وكانت بتكلم احمد في التليفون وبتقوله اسمع مني يا ابني، انا قلبي مش مستريح. ساره ما بقتش بتفتح لي الباب، ولما بشوف البنات في النادي مع الشغاله بيبقوا مبهدلين، والناس بدات تتكلم يا احمد، بيقولوا ساره بتخرج وبتركب عربيات غاليه مع ناس غريبه. يا ابني ارجع وشوف بيتك. يا امي وحدي الله، ساره تعبانه مع البنات لوحدها، واكيد انت فاهمه غلط. ساره اصيله وصانتني في فقري، مش هتيجي دلوقتي وتعمل كده. وبعدين العربيات دي اكيد تبع اصحابها الهوانم اللي بتخرج معاهم. انت بس بتبالغي شويه علشان انت ما بتحبيش ايمان صاحبتها دي. يا ضنايا انا خايفه عليك. الست لما بيكتر في ايديها القرش وهي بعيده عن جوزها الشيطان بيلعب في دماغها. ساره ما بقتش ساره اللي نعرفها. اسمع كلامي، انا مش عايزه اخرب بيتك. خلاص يا امي قفلي على السيره دي. ساره دي شرفي وعرضي، وانا واثق فيها اكتر من انا واثق في نفسي. هي بتبعت لي رسائل طول النهار وبتقول لي ان هي بتدعي لي. اهدوا انتوا بس وسيبوها في حالها والدنيا هتعمر. ونروح عند ساره، وكانت قاعده في الكافيه مع ياسين، واحمد كان بيرن عليها بس طبعا ما كانتش بترد عليه. وياسين ابتدى الكلام وقال ايه يا ساره، مين اللي بيرن عليكي ده؟ وجع دماغنا، ما تردي عليه يا بنتي، انا مش عارفه اتكلم معاكي كلمتين. واحد قديم كده لسه فاكر ان ليه كلمة عليا، سيبك منه. قولي بقى يا ياسين، الشقة اللي قلتلي عليها في الكومباوند دي هروح اشوفها امتى؟ عايزة كده حاجة تكون اوبشن عالي. اول لما تخلصي ورقك وتبقي حرة تماما المفاتيح هتبقى في ايديكي. انا ما بحبش الشراكة في الستات اللي تخصني. شوفي هتعملي ايه وانا معاكي. خلاص المحامي قال لي ان الجلسة الجاية هي الضربة القاضية، وساعتها هقول لكل القرف ده باي باي. انت مش عارف انا اتعلقت بيك قد ايه. كانت الأيام ماشية زي ما هي، وفعلا كسبت قضية الخلع. وأحمد كان شايف تغيير من سارة جامد. هو من ساعة ما سافر ما كانش بينزل، لأن كل لما يجي ينزل تقوله لأ خليك عشان المصاريف. بس قرر إنه ينزل ويشوف اللي بيحصل. بس كان بيخلص شوية أوراق وروح عند سارة. كانت قاعدة مع إيمان، وإيمان كانت بتقول بص يا سارة، المحامي اللي اتفقت معاه طلع شاطر قوي لما قال لي ان احنا نقدر نرفع قضية خلع ونمشي في الاجراءات من غير ما احمد يشم خبر هناك. وكانت الاعلانات بتروح على عنوان قديم، وهو كل حاجة فعلا بقت تمام. فعلا والله طلع شاطر، بس خد فلوس كتيرة قوي قوي يا ايمان. بصراحة هو عمل اللي انا عايزاه. ايوه طبعا محامي زي ده ما بياخدش فلوس قليلة ابدا، بس هو نفذ كل حاجة انت عايزاها من غير مشاكل. عندك حق، كل حاجة تمت من غير دوشة ومن غير ما حد يعرف خالص. ويلا بقى كله يهون عشان خاطر ياسين. ايوه بس انت المفروض تكلمي احمد، عشان انت اهمالك ليه ده ممكن ينزله كده على فجأة ويبوظ كل حاجة. خلاص بقى اكلمه تاني ليه؟ انا خلاص هظبط انا وياسين ونخلص الموضوع. انا مش عايزة يبالي علاقة بيه تاني نهائي. يا بنتي ازاي بتقولي كده؟ انت لسه في العدة، يعني لسه ناقصلك شهر. استحملي شوية، مش هيحصل حاجة، واعملي له مكالمة. كانت سارة بتسمع كلام ايمان جدا، وفعلا اتصلت على احمد. وبعد ما سلمت عليه احمد ابتدى الكلام وقال ايه يا بنتي قلقتيني عليكي؟ ده انا خلاص بخلص ورقي وقلت اخد اجازة وانزل اطمن عليك انتي والبنات. لا تنزل ايه، خليك. انا عارفة الموضوع هيبقى صعب عليك جدا، وهيحصل يعني خصومات وحاجات. وانت ناسي السلفة بتاعت العربية؟ خليك شوية لحد لما على الاقل تسددها. يا سارة والله العظيم ما بقتش بنام، بشتغل ورديتين وظهري خلاص ما بقاش شايلني. بس الحمد لله حولتلك مبلغ النهاردة يمشيكي شهرين قدام. طمنيني عليكي انتي والبنات. تسلم يا احمد، ربنا يخليك لينا وما يحرمناش من خيرك ابدا. معلش يا حبيبي ضغطت عليك، بس انت عارف انا ماليش غيرك يشيلني، انا وبناتك. خلي بالك من نفسك واشتغل كويس عشان نخلص باقي قسطنا. انا مستنيه اليوم اللي ترجع فيه بفارغ الصبر.
والله يا سارة كلامك ده اللي بيخلينا اتحمل نار الغربة. هانت والله يا حبيبتي، هانت كلها سنة كمان وارجع واشبع منكم. بس الحمد لله ان انا اطمنت عليكم، لان انا فعلا كنت قلقان وكنت نازل. سارة بعد ما تقفل مع احمد ترمي التليفون بزهق وتقول ترجع فين يا احمد؟ ده انا ما صدقت فقت لنفسي. اشتغل انت واتعب هناك وانا هعرف ازاي اعيش هنا هانم. عدى شهرين كمان وكانت سارة خلاص ظبطت كل حاجة مع ياسين، وعمالة بقى تستنزف فلوس أحمد، ورجعت ما تردش على أحمد من تاني. وأحمد بعت لها رسالة صوتية على الواتساب بيقول لها سارة يا حبيبتي بقالك يومين مش بترد عليا، قلبي وكلني عليك انتي والبنات. حاولتلك مبلغ النهاردة عشان لبس الشتا بتاع العيال، طمنيني عليك يا سارة أنا بدأت أقلق. سارة ما كانتش بترد على أحمد خالص، وتفاجئ والكل اتفاجئ حتى مامتها إن هي منزلة صورها على فيسبوك، وأحمد كان ماسك التليفون. وتفاجئ وهو بيقول لنفسه ايه ده؟ دي سارة. ومين ده؟ ايه ده؟ ليه لابسة فستان أبيض؟ طبعا أحمد من الصدمة ابتدى إن هو يلم هدومه من غير حتى ما يبلغ الشركة. تاني يوم جت جارة أم أحمد الصبح، دخلت تسلم عليها وطبعا تقول لها الخبر ده، وابتدت الكلام وقالت شفت يا أم أحمد سارة عملت إيه؟ منزلة صور فرحها امبارح والناس كلها عمالة بتتكلم إن هي اتجوزت يا أم أحمد، وابنك كان مطلقها وإحنا مش عارفين ولا إيه؟ أم أحمد كانت مصدومة من كلام جارتها. إيه اللي هي بتقوله ده؟ مش فاهمة حاجة. ردت عليها وقالت يا مصيبتي، يا خراب بيتك يا ابني، اتجوزت إزاي؟ أحمد لسه هناك بينطحن في الغربة وهي على ذمته. لا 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 يا شيخة، تلاقيها تشابه أسماء ولا حاجة؟ أنا مش فاهمة حاجة. تشابه أسماء إيه اللي بتقولي عليه يا حاجة؟ ده عندي في الأصدقاء وعندي بنتي وإحنا متأكدين من كده. شوفي اللي حصل وأكيد ابنك عرف الخبر، وبعدين هو إحنا بنقولك اسمها؟ ده إحنا شايفين صورها. أم أحمد اتصلت على أحمد وطبعا عرفت إن هو عارف. ما كانش فاهم أي حاجة ولا هي كانت فاهمة حاجة. وأحمد اتصل على سارة وطبعا كانت عارفة إن أكيد خلاص هو عرف، وكانت قصده إن هي تعرف الكل، وقالت له إن هي خلعته. وأحمد رد عليها بكل عصبية وقال يعني ايه مخلوع؟ بقالي 4 شهور وانا معرفش. كنت ببعتلك الفلوس لغاية النهاردة، كنت بحرم نفسي من اللقمة عشان تلبسي وتتفسحي وانا مخلوع؟ كنت بتمثلي عليا الحب ليه وانت بتجهزي لفرحك من واحد تاني بفلوسي؟ سارة طبعا قفلت السكة في وش أحمد، وأحمد فقد أعصابه وبقى يرمي الموبايل في الحيطة يكسره، هو بيقع في الأرض ويصرخ من القهر والذل. ونروح عند سارة وكانت إيمان قاعدة معاها وبتبارك لها على الجواز وبتقول شفت يا سارة الناس كلها مقلوبة عليكي، بس ما يهمكيش، المهم انك بقيتي في الحتة اللي تستاهليها. اهو بقيتي مع ياسين، حلم عمرك كله. احمد ده كان مرحلة وانتهت من حياتي. الفلوس اللي كان بيبعتها لي دي حق السنين اللي ضيعتها معاه في الفقر، وهو اللي اختار يصدق الوهم، وانا اخترت اعيش حياتي صح. ياسين مخليني مش محتاجة حاجة من حد، والبنات بكرة يتعودوا على غيابي. الاحسن ان هما يبقوا مع ماما. عندك حق، هما هيعطلوك كتير. كويس انك عملتي كده علشان تعرفي تخرجي بقى وتتفسحي وتشوفي حياتك، وهما برضو في مكان امين عند مامتك. ونروح عند احمد وهو قاعد في المطار لابس لبس مبهدل، انه طبعا ما كانش بيشيل ولا جنيه زياده، وكان بيبعت كل حاجه لساره. روح على البيت عند مامته اول لما شافته خدته في حضنها وقعدت تعيط وتقول يا ابني هو انت كنت متجوز شيطانه؟ ايه اللي عملته معاك ده؟ ده انت ابن حلال وتستاهل كل خير. اهدى يا ابني وربنا والله هيعوضك عن اللي حصل لك ده. احمد كان منهار من العياط، ما كانش قادر انه يرد على مامته، بس اول لما شافها اترمى في حضنها هو ما كانش قادر انه يتكلم. قعدت تهديه وكمان اخواته جم والكل اتجمع، وكان صعبان على الكل لدرجة كمان ان الدكتور جه واداله حقنة مهدئة. فعلا اللي حصل له ما كانش سهل ابدا. نروح تاني يوم عند ايمان وهي قاعدة في النادي، وكانت قاعدة مع ياسين وبتقوله مبروك يا سيادة العريس، ادي الدفعة الاخيرة من الحلاوة، وزي ما اتفقنا سارة بقت خاتم في صباعك بعد ما خربنا بيتها وخلعناها من جوزها الغلبان. بس اصلا دي ما تستاهلش احمد، عايزاك بقى تطلع عليها الجديد والقديم. والله يا ايمان برافو عليكي، انا ما كنتش متخيل ان الست دي بالسهوله دي تبقى ماشيه معانا كده، طماعه لدرجه ان هي مش شايفه قدامها. بس قوليلي ايه السر انك خلاكي دفعتي كل الفلوس دي علشان اخليها تخلع جوزها واتجوزها؟ انا بصراحه مش فاهم اي حاجه. علشان ادمرها يا ياسين. سارة دي زمان واحنا في الجامعة كانت دايما هي الأحلى، وهي اللي الشباب بيجروا وراها. حتى خالد جوزي كان عينه منها، وكان دايما شايفني ان انا التابع بتاعها. حبيت اوريها ان جمالها هو اللي هيوديها في داهية، وان العز اللي كانت بتحلم بيه اللي انا صنعته لها كان فخ.
علشان اخسرها جوزها وبناتها وسمعتها، وفي الاخر انت هترميها رمية الكلاب. صح ولا انت عندك كلام تاني؟ ايوه طبعا، دي ست خانت اللي صانها في الغربة. تفتكري انا هعمل لها في بيتي؟ انا يا دوب هسلي نفسي بيها شهرين 3 وبعدين ارميها في الشارع. لا هي طايلة احمد ولا طايلة ياسين ولا حتى طايلة البنات. عدى اسبوع واحمد ابتدى انه يفوق شوية، وقرر انه يروح في شقة سارة اللي طبعا جابتها جديد وعرف طريقها وعرف كل حاجة. وطبعا خبط على الباب وسارة فتحت، وطبعا اتفاجئت باحمد واتكلمت برعب وقالت: احمد ايه اللي جابك هنا؟ خلاص مفيش ما بينا اي حاجة تانية، المفروض ما تجيليش لان انا اصلا بقيت في عصمة راجل تاني. في ايه يا سارة؟ انا دخلت بيتي. هي مدام قصدي يا اللي خلعتيني. مبروك على الجوازة الجديدة، ومبروك على الخلع اللي كان من ورايا وانا بدفع تمن الكوافير اللي بيجهزك لعريسك. سارة بتحاول تغير الكلام لانها كانت خايفة منه جدا وخايفة انه يعمل حاجة فيها، وقالت: احمد انت خلاص ما بقاش ليك حاجة هنا، انا خلعتك عشان انت مش من مستواي دلوقتي، وياسين احسن منك 1000 مرة. البنات هيعيشوا في قصر وانت روح كمل سواقة في الغربة. احمد ابتدى انه يضحك وابتدى الكلام وقال: قصر؟ والله ضحكتيني. تقصدي القصر اللي ياسين وايمان خططوا علشان يوقعوكي فيه؟ انا لسه مقابلهم وعرفت كل حاجة منهم. انتي كنت مجرد رهان بين ايمان وياسين عشان ايمان تنتقم منك. انتي بعتي الراجل اللي صانك علشان واحد بيعتبرك لعبة. سارة سمعت التسجيل اللي كان احمد مسجله لايمان وياسين، وكانوا برضو بيتكلموا معاه بكل خوف. وسارة طبعا كانت واقفة مصدومة ومش عارفة تقول ايه. واحمد ابتدى الكلام وقال: انا مش عايز منك حاجة ولا حتى عايز المسك، انا جاي اخد بناتي اللي انتي اهملتيهم علشان خاطر ياسين اللي اخترتيه وبدلتيه على بناتك. صحيح نسيت اقولك، المحامي بتاعي رفع قضية اسقاط حضانة لعدم امانتك. البيت ده انا مش عايزه ولا عايز اي حاجة من ريحتك ولا تفكرني بيكي. احمد مشي وسارة بتجري على التليفون تطلب ياسين، بيديها رقم غير موجود في الخدمة. بتبص الإيمان بتلاقيها عامله لها بلوك، بتقعد في الارض تصرخ وهي شايفة احمد واخد البنات في حضنه وخارج بيهم، وهي مش عارفة ايه اللي هيحصل لها بعد كده. بعد مرور 6 شهور كان احمد قاعد مع بناته عند مامته بيهزروا مع بعض، وبنته الكبيرة ابتدت الكلام وقالت: بابا بابا انا خلصت الواجب وتيتا ساعدتني في حفظ القرآن، ممكن نخرج نتمشى شوية لما ترتاح من الشغل، لو تعبان مفيش مشكلة. يا عيون بابا من جوه، خلصوا الغدا مع تيتا واول لما ارجع من المشوار ده هاخدكم ونروح الملاهي، ومش هسيبكم ابدا، انا هنا علشانكم وبس، ربنا يخليكوا ليا ويبعد عنكم اي شر. ربنا يبارك فيك يا ابني ويعوض صبرك خير. شفت القناعة كنز ازاي، والرزق الحلال فيه بركة. البنات بقوا زي الفل والضحكة ما بتفرقش وشهم من يوم ما قعدت جنبهم، ربنا يخليك ليهم وما يحرمهمش منك ابدا. عندك حق يا امي، الغربة علمتني ان القرش ما يسواش حاجة قدام لحظة مع بناتي، والحمد لله ان ربنا كشف لي الحقيقة قبل ما يضيع عمري في وهم. هنروح عند سارة، وكانت قاعدة في الشقة اللي هي جهزتها من شقة أحمد، بس كانت قاعدة لوحدها محدش بيتكلم معاها خالص، حتى مامتها ولا أهلها، وكانت بتكلم نفسها وبتقول: يا ريتني ما سمعت كلامك يا إيمان، ضيعت بيتي وضيعت الراجل اللي كان شايلني فوق راسه، وخسرت بناتي. يا وجع قلبي عليكم، أنا كنت كويسة، بعت الغالي بالرخيص والآخر بقيت قاعدة ومحدش بيسأل عليا. سارة كانت منهارة وعمالة تعيط وما كانتش عارفة تعمل ايه، لدرجة ان هي كانت عمالة تكسر في كل حاجة في الشقة. وكانت في واحدة جارتها عارفة مامتها اتصلت عليها وحكت لها على كل اللي حصل واللي سارة عاملاه، وفعلا مامتها راحت وخدتها وودتها مستشفى أمراض نفسية وعصبية. كانت حالتها كل مدى كل ما بتسوء، ومامتها قررت ان هي تروح عند أحمد، وفعلا راحت، ومامة أحمد فتحت لها الباب. مامة سارة كانت باصة في الأرض ومكسوفة جدا من أم أحمد، وساعتها ام احمد قالت: اتفضلي اهلا وسهلا يا مسارة، مالك حاطه وشك في الارض كده ليه؟ انتي مالكيش ذنب في اللي بنتك عملته، تعالي اتفضلي، في حاجه ولا ايه؟ والله انتوا ناس ولاد اصول، انا جايه علشان خاطر احمد يسامح بنتي من ساعه ما هو سابها وربنا جزاها جزاء كبير قوي، وهي خلاص يعتبر ما بين الحياه والموت، عايزاه بس يسامحها. احمد خرج من الاوضه وابتدى الكلام وقال: معلش انا اسف يا طنط في اللي انا هقوله لك ده، بس انا مش هقدر ان انا اسامحها، عملت فيا كتير وانا ما قدمتلهاش غير كل خير، بس الحمد لله ربنا جزاني خير وجزاها شر نفسها. يا ابني مش عارفه اقولك ايه، بس انا كنت متخيله ان انت ممكن تسامح لان انت انسان قلبك طيب، وقلت ممكن اجيلك تقولي خلاص انا مسامحها.
اعذريه يا حبيبتي، اللي حصل له مش شويه، وبنتك عملت في ابني كتير، وهو من حقه يعمل كده واكتر من كده كمان. كان ممكن يعمل اكتر من كده، بس من حسن اخلاقه مرضيش يعمل معاها حاجه. طبعا ام ساره كانت فاهمه كل اللي بيقولوه، وكانت حاسه باللي هو فيه، بس قالت تجرب انه ممكن يسامح بنتها. ورجعت على بيتها وقالت لنفسها: انت اللي عملتي كده في نفسك يا بنتي، ربنا بقى يتولاكي برحمته. انا قلت اعمل